باش صارت الحكايه، باش هي جات للوتيل، خزرت لها، محليها الطفله، صغيره، انا صغير، تعرفنا على بعضنا، بقينا مع بعضنا période، عرسنا، وان شاء الله على قريب باش نطلعوا نعيشوا غادي. بيناتنا، هذا تكتيك والا برسمي انت عجبتك؟ توا كي ليه نحبها ونموت عليها، ولا تكتيك، لا عجبتني لا حد، نحبها ونموت عليها، وانت حطيتني في الصحن. لا ماهوش تكتيك، نحبها الطفلة على الاخر. اي، انت اكبر منها؟ ليه، فرد عمر الزوز ها. باهي، توا مثلا علاش ما اخترتش تونسي؟ ما اخترتش تونسية مثلا، ما نعرفش، انت باش تقابل طفل تونسي اول حاجة داركم باش تسالوها له باش تمشي تعرس ولا باش تمشي تقابل ولا ما نعرفش يعني. اش عندك واش تخدم، واش فما في جيبك هكا، ولا هما يقبلوك انت شنايا، راجل مريقل مريقل معايا، ايش عندك فيت نعايشك ونخدمك ويجا وتهزك وتردك راجل، فهمت؟ وما تخونكش وما تخزر حتى انسان. نجربوها تونسيه، حاشا العباد، حاشا ما يستاهلش، ما مش هكاك، فهمت؟ بنات باش تغشوا عليك راه. خلي تغش، وانا بطبيعتي في حياتي كلها يا بنيات لا عمري راني صحاب طفله تونسية في حياتي، مرة بركة نقرا septième année، اقسم بالله. هكا عمرك ما عرفت حتى طفله؟ عرفت في حياتي طفله تونسيه. معناها ملي انت صغير مقرر هكا؟ صغير مانيش مقرر هكاك، ما نعرفش، ما كنتش حاطط راسي مع المواضيع حتى اللي عرفتها هاي. وقتها عرفتها مع الحب، فهمت معناها؟ وانت تعرف، فسر لنا الحب شو معناه. ما نعرفش شنو هي الحب، يعني نفسرك توريت كيف ليه، ما نعرفش ولا لا نعرف شنو هو تفسير الحب. مادام انت الحب عرفته معاه. ايه، واحد يحب واحدة، هذاك هو الحب، ايش باش يكون اكثر من الواحد؟ كيما حكى الله، كيما قال لك، هو الانسان ما فيهوش عظم، علاش باش نبقوا نحكي؟ توا تعيش معك في تونس، تأقلمت هي ولا متأقلمة؟ تعيش معايا في تونس ومتأقلمة وجاونا بها على الاخر، voilà. كيفاش تحس انه بالرسمي ماكش نادم مثلا انك ما عرفتش تونسية ولا؟ مانيش نادم حتى طرف، بالعكس كنت ندم اني عرفت تونسيه، مانيش نادم حتى طرف. تحكي على بنات بلادك؟ اسمع الكموسه، يا بنات بلادي حاشا ما يستاهلش، اما راي la plupart 70% من البنات التوانسة ما همش تاع عرس، باش نكونوا واضحين. من ناحية ما همش بتاع عرس؟ يتشرطوا برشا ولا شنو ال défaut بالضبط؟ ما نعرفش والله، اني قلت لك ما تحطيش مع بنات التوانسه، وكيما قلت لك هاي بلاصة فيها الباهي والخايب، وانا نحب صاحبتي هذاك عليها، ما نعرفش، ما تكبر في عيني حتى طفله، ما باش تحلى في عيني حتى طفله يعني، فهمت؟ ليه، هي ما شاء الله عليه. اي نعرف. انت تعرف تختار ولا؟ شكون؟ والله ليه كيكة جت بطبيعتها الحكاية.